Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Mufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, on va commencer les exercices de la leçon intitulée Les opérations sur les nombres en écriture fractionnaire. Donc aujourd'hui, on va voir la page 46. Donc les additions et la soustraction des nombres en écriture fractionnaire. Et il y a une partie de la multiplication dans l'exercice 12 et 13. Donc on va commencer dans une feuille indépendante. On va commencer par l'exercice numéro 1. Donc la première question, calculer. Donc calculer, c'est-à-dire un résultat final. C'est-à-dire أننا خصنا نلقاو واحد العدد في النهاية نهائي. دونك غادي هنايا كيس كون فوا. دونك كنشوفو بان هاد لي نومبر كاملين كاين عندنا هنايا دي زاديسيون اي دي سوستراكسيون، عندنا كاملين عندهم لو ميم دينوميناتور، سيتادير انه لا كيبقى لينا فقط اننا نجمعو لي نيميراتور، غنديرو لا سوم دي لي نيميراتور، و اون فوا غنديرو لا سوم دي لي نيميراتور غادي نشوفو اسكيل يا اون سامبليفيكاسيون او لا. دونك غنبداو بيتي ا. دونك عندنا 3 sur 7 بلس 2 sur 7. بيسك عندنا لو ميم دينوميناتور غناخدو داك الدينوميناتور وغادي نجمعو 3 بلس 2 سي ايغال 5 sur 7. هاد لي جوج ديال لي نومبر نو سون با سامبليفيابل، ما كتشاركهم حتى شي حاجه، وبالتالي اون اغيت ا سو ستاد لا. غادي نمشيو لبي. دونك عندنا 7 sur 13 plus 9 sur 13. Donc on a le même dénominateur 13. غادي نجمعو 9 مع 7. Donc 7 plus 9. Donc est égal à 16. 16 sur 13. عندنا 13 c'est un nombre premier. Donc عدد أولي ما كيتقسم إلا على راسو على واحد، وبالتالي ما عندنا ما نزيدو. دونك ما كاينش سامبليفيكاسيون. دونك ما كايناش سامبليفيكاسيون، وبالتالي لو ريزولتا فينال هو هذا بالنسبة لهاد جوج ديال لي نومبر. دونك عندنا سي. دونك سي عندنا 9 sur 5. دونك موان 3 sur 5. عندنا لو ميم دينوميناتور 5، غناخدو داك الدينوميناتور. عندنا 9 موان 3 est égal à 6. دونك 6 et 5 ما كتشاركهم حتى شي حاجة. دونك واخا 6 كيتقسم على 3، ولكن 5 ما كيتقسمش على 3، وبالتالي هاد العدد الكسري n'est pas simplifiable. دونك هذه هي une forme irréductible غير قابل للاختزال. دونك غادي نمشيو للدي. دونك بالنسبة للدي عندنا 23 sur 17 moins 8 sur 17. دونك 23 moins 8 le tout sur 17. دونك 23 إلا نقصنا منها 8 غتعطينا 15 sur 17. 17 est un nombre premier. إذن 17 هو عدد أولي ما كيتقسمش إلا على راسو على واحد، وبالتالي واخا أن 15 عنده لي ديفيزور ديالو كاين 5 كاين 3 إتسيتيرا، ولكن بالنسبة ل 17 ما عندنا ما نديرو، سكيفي أنه هاد لي نومبر هادو بربعة سون إيريديكتيبل ما كيتختزلوش. غادي نمشيو. دونك وبالتالي حتى هما فاش بوزاو لا كيسيون قالوا كالكولي، ما قالوش et puis simplifier. حتى هما عارفين بان il y a pas de simplification، ما كاينش اختزال. ولكن الا شفنا ليكزيرسيس نيميرو 2 calculer puis simplifier le résultat. اذا هنا كاين عندنا جوج لي زوبيراسيون، غادي نديرو الكالكول ومن بعد غادي نسامبليفيو، غادي نختزلو. دونك غادي نمشيو نشوفو لي دينوميناتور. دائما فاش كنبغيو نحسبو الاعداد الكسريه دائما كنشوفو شنو عندنا فلاش لي دينوميناتور هما اللي كيحكموا. دونك هنا عندنا 15 15 9 9 14 14 8 8. دونك كلشي واجد، il suffit انني ندير لوبيراسيون بين لي نيميراتور. دونك غادي ناخد ا. عندنا 1 huitième plus 3 huitième est égal. عندنا لو ميم دينوميناتور هو 8. دابا غادي نحسب مباشرة. عندنا 1 plus 3 est égal à 4. Est-ce qu'il y a une simplification? Oui.
علاش؟ لان هذا إلي ديفيزيبل بار 4 وهذا إلي ديفيزيبل بار 4. خصنا ندرسوا لا ديفيزيبيليتي اللي قرينا في الدرس السابق. قلنا بان واحد العدد باش يكون ديفيزيبل بار 4 خص لو نومبر ديال الوحدات والعشرات كيتقبل القسمه على 4. دونك بيسك هذا إلي ديفيزيبل بار 4 وهذا ديفيزيبل بار 4 دونك اون فا ديفيزي بار 4. ولكن كاين اللي غيقول لك اودي غنديفيزي بار 2. الا ديفيزيتي بار 2 غديفيزي عاوتاني مره اخرى بار 2. اذا غادي دير جوج لي زوبيراسيون. بالتالي كنديفيزيو بار لو نومبر لو بلي غران، كنسميوه لو ديفيزور كومان، لو بلي غران ديفيزور كومان. دونك هنا غتعطينا 1 وهنا غتعطينا 2، وبالتالي كتحصل على واحد لا فورم إيريديكتيبل، يعني كتحصل على واحد العدد غير قابل للاختزال نهائيا اللي هو 1 دومي. دونك بي عندنا 7 sur 15 بلس 13 sur 15 شحال غتعطينا؟ 7 بلس 13 كتعطينا 20 sur 15. شكون هو لو ديفيزور لو بلو غران ديفيزور كومان؟ شكون هو القاسم المشترك الاكبر باش العدد الكسري نختزلوه في مره ما نمشيوش بلي زيطاب؟ دونك كنشوفوا بانه القاسم المشترك ديالهم بجوج هو 5. علاش؟ لان لو شيفر دونيتي هنا 0 وهنا 5. واحد العدد الا كان عنده لو شيفر دونيتي 0 ولا 5 قابل للقسمه على 5. دونك اون فا ديفيزي بار 5 هنا et on va diviser par 5 هنا. شنو غادي تعطينا كوم ان نومبر فراكسيونير سامبليفيي؟ دونك كتعطينا 4 وهنا غتعطينا 3. اسكو هاد لي دو نومبر دينوميناتور و نيميراتور كتشاركهم شي حاجه؟ لا. دونك ما بقاتش لا سامبليفيكاسيون. دونك هاد لا فورم إيريديكتيبل ما بقى ما نسامبليفي. داكشي اللي نسامبليفي راني درتو. غادي نمشيو للسي. عندنا 17 sur 14 موان. هنا خصنا ننتبهو بان راه عندنا موان ماشي بلوس. دونك ايت ايكال. دونك 17 الا نقصنا منها 3 كتعطينا 14 وعندنا لو دينوميناتور 14. هاد لا فورم شنو كتعطينا؟ دائما غير نلقاو لو ميم نومبر في لو نيميراتور اي لو دينوميناتور غناخدو 1 دونك سي ايكال 1. هذا هو الاختزال. اولا on va diviser هنا par 14 diviser هنا par 14 وغتعطينا 1. دونك غادي نمشيو للدي. عندنا 10 sur 9 moins 7 sur 9. 10 moins 7 شحال كتعطينا؟ 3 sur 9. كناخدو لو دينوميناتور كومان وكنديرو لا ديفيرونس اونتر لي نيميراتور. دونك 3 sur 9. شكون هو لو ديفيزور نتاعهم بجوج؟ دونك هاد جوج ديال لي نومبر سو ديفيز باغ 3. هذا هو القاسم المشترك الاكبر نتاعهم. دونك 3 باغ 3 ايت ايكال 1 9 باغ 3 ايت ايكال 3. وهاد لا فورم الي إيريديكتيبل ما فيها ما يتختزل صافي. وهذا كذلك. دونك هذا بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك غنمشيو ليكزيرسيس 3. كذلك عندنا calculer et simplifier le résultat. إذا نفس الشيء ولكن هنا كاين شي حاجة جديدة. هنا est-ce que nous avons les mêmes dénominateurs؟ لا. دونك شنو الفرق بين ليكزيرسيس 3 و لي دو بروميي زيكزيرسيس؟ هو ما عندناش لو ميم دينوميناتور. هنا الدينوميناتور مختلف على هنا. هنا كذلك كلهم. وبالتالي هنا خصنا نديرو واحد ليطاب زايده. عندنا واحد المرحله زايده. شنو هي المرحله اللي زايده؟ هو اننا خصنا يكون عندنا لو ميم دينوميناتور. خص يكون عندنا لو ميم دينوميناتور ضروري. دونك هنايا غادي نخدمو في واحد الورقه مستقله حيت ما كاينش ليسباس تما. دونك هنا حيت دونك هنا غناخدو ليكزيرسيس 3. دونك 3 ا 3 sur 4 plus 1 douzième. إذا شنو هو لو دينوميناتور كومان؟ هنا كنشوف أنا بأن 12 est un multiple de 4. سكيفي أنني غناخد الدينوميناتور هو 12 بلا ما نمشي بعيد. دونك غادي ناخد لو دينوميناتور هو 12.
يعني ان هاد لو دينوميناتور هذا خصني نوصلو ل 12 فقط. اذا هنا جو في ملتيبليي باغ 3 دونك حتى لو نيميراتور هنا جو في ملتيبليي باغ 3. شحال غتعطينا هنايا؟ تعطينا دونك 3 في 3 9 دونك 9. وهذا غادي يبقى تلكيلي. علاش؟ لان هذا طونكو انا خليته هو دونك ما غاديش نغيرو، ولكن هذا حيت زدت فيه حتى هذا خصني نزيد فيه. دونك هنا ضربت هنا باغ 3، اذا حتى هنا ضربت باغ 3، وبالتالي هنا رجعت ليكزيرسيس نيميرو 1 و 2 بحال انا هنا راني خدام في ليكزيرسيس لي دو زيكزيرسيس بريسيدون. دونك هنا لو دينوميناتور دابا ولا هو 12. غادي نجمع لي نيميراتور. اذا هنا عطاتني 10 حيت 9 بلس 1 ايكال 10. طحت في لا سامبليفيكاسيون. شنو هو العدد اللي غادي نسامبليفي به؟ لو بلو غران. دونك جو في ديفيزي باغ 2. هنا باغ 2 وهنا باغ 2. اذا غتعطينا 5 sur 6. وهنا كنكون وصلت لو ريزولتا ايريديكتيبل، يعني النتيجه النهائيه الغير القابله للاختزال. دونك غادي نمشيو لو بوتي بي. دونك بي شنو عندنا فيها؟ دونك عندنا 7 sur 15 بلس 1 tiers ولا 1 sur 3. اسكو لي دو نومبر فراكسيونير عندهم لو ميم دينوميناتور؟ لا، ما عندهمش لو ميم دينوميناتور، سكيفي اننا غادي خصنا نوحدو لو دينوميناتور. عندي 15 كنشوف بان 15 ايت ان مولتيبل دو 3. اذا هنا غادي ناخد 15 كوم دينوميناتور كومون. هذا عنده الدينوميناتور هو دونك غنخلي لو نيميراتور ديالو هو حيت طونكو ما ضربتش هنا ما غاديش نضرب هنا، سي نورمال. ولكن هنا جو في ملتيبليي بار 5 وهنا جو في ملتيبليي كذلك بار 5. 1 فوا 5 ايكال 5. اذا هاد جوج ديال لي نومبر اصبح عندهم 15 هو لو دينوميناتور كومون. اذا 15 غادي نجمع لي نيميراتور. عندي 7 الا زدت عليها 5 كتعطيني 12. اذا السؤال هنا اسكو هاد لو نومبر ريزولتا فراكسيونير est simplifiable? Oui, on peut le simplifier par, on va diviser par 3. بجوجهم قابلين، القاسم المشترك نتاعهم هو 3. دونك 12 ديفيزي باغ 3 est égal à 4. 15 ديفيزي باغ 3 est égal à 5. وهنا غادي نحصل على لو ريزولتا فينال ايريديكتيبل. غنبقى ما نسامبليفيهم حيت بجوجهم ما كتشاركهم حتى شي حاجه، كيشاركهم غير واحد. بجوجهم كيقبلوا القسمه على واحد، والقسمه على واحد ما كتزيدنا والو. دونك غادي نمشيو للسي. دونك السي عندنا 3 sur 10 3 sur 10 moins 5 sur 100. دونك هنايا اسكو nous avons le même dénominateur commun؟ لا. اذا هنا غادي نلعبوا ذكيين، ما خصناش نمشيو لسميتو. هنا خصنا نختزلو. il vaut mieux اننا نختزلو هذا، حيت هذا الي نيباري فيه الاختزال. خصنا نختزلو. علاش؟ لان الا مشينا وضربنا هنا في 10 وهنا في 10 باش يولي عندنا لو دينوميناتور هو 100 مزيان صحيح، ولكن غادي نكبروا علينا العدد الكسري وغنطيحوا في الاختزال في النهايه كبير، لان الاعداد الكسريه كتبغي انها تكون من الاحسن تكون مختزله، وبالتالي غادي نخليو 3 sur 10 من بعد حتى نشوفوا هذا انها نختزلوه. دونك الا ديفيزينا هنا بار 5 وديفيزينا هنا بار 5 شنو غتعطينا هنا؟ غتعطينا هنا 1 وهنا غتعطينا 20. اذا اوليو باش انني انا ناخذ لو دينوميناتور كومون هو 100 غادي ناخذو 20 افضل، وغادي نحصل على واحد العدد ساهل بسيط. دونك شكون هو دابا العدد اللي غادي ناخذ نوحد به المقام؟ هو 20. هذا كان عندي 20 خليته 20. هذا واخا هذا جي ملتيبليي هنا بار 2. اذا حتى هنا جو في ملتيبليي بار 2. اذا غتعطينا 6 وهنا عندي 1. لان هذا طونكو ما غيرتوش حتى البسطو ديالو ما نغيروش. اذا شنو غتعطينا كوم ريزولتا؟
عندنا 6 موان 1 ايت ايكالا 5 سور 20. اذا لاحظتوا رغم ذلك طحنا في الاختزال، واخا اننا نقصنا زدنا طحنا في الاختزال، ولكن سي تري سامبل. اون فا سيمبليفي بار 5. غادي نديفيزيو هذا بار 5 وهذا بار 5 وغتعطينا هنا 1 وهنايا 4. دونك 1 كاتريام هو لو ريزولتا فينال. وكذلك اللي وحد المقام ب 100 غادي يلقى لو ميم ريزولتا. دونك خصو يلقى لو ميم ريزولتا. دونك هذه هي النتيجة النهائية نتاع هاد لا دونك هاد ليكسبرسيون ديال سي. دابا غادي نمشيو لدي. دونك عندنا 17 سور 6 موان 1 دومي. نشوف واش عندي شي اختزال. ما كاينش عندي شي حاجه اسامبليفي. انا كنفضل اننا نسامبليفي وعاد نحسب، لان بليس كنسامبليفيو مبكرا كنسهلوا الحساب من بعد. دونك هادشي علاش انا مع الاختزال المبكر الا كانت عندنا شي حاجه نختزلوها. دونك هنا ما كاين ما يتختزل. دونك غادي نشوف شكون هو لو دينوميناتور كومون، شكون هو القاسم هو المضاعف المشترك بين هادو. دونك عندي 6 لان كنشوف بان 6 ايت ان مولتيبل دو 2، سكيفي انني هنا غنحتفظ بهذا كما هو حيت المقام ديالو هو هذا، وهنا غادي نرجع المقام 6. 6 ديال غنضرب هنا باغ 3، اذا هنا غنضرب باغ 3 وغادي تعطيني 3 سور 6. وهنا وحدت المقامات ورجعت للحاله اللي كتسهل عليا فيها انني نحسب فقط لي نيميغاتور. 17 نقسم منها 3 كتعطينا 14. Est-ce qu'il y a une simplification? Oui. كاينه لا simplification par 2. إلا سامبليفينا هادي بار 2 تعطينا 7، إلا سامبليفينا هادي بار 2 تعطينا 3. اي فوالا. دونك هادي هي لو ريزولتا فينال نتاع هاد لوبيراسيون. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 4. دونك بالنسبه ليكزيرسيس 4 سي لا ميم شوز كو ليكزيرسيس 3. دونك اون باس. دونك هاد ليكزيرسيس 4 راه بحالو بحال 3. دونك غادي نمشيو ليكزيرسيس 5. دونك هنا شنو الجديد؟ كالكولي شنو الفرق بين ليكزيرسيس هذا و ليكزيرسيس 4. هو كاين عندنا دي نومبر مثلا هذا وهذا وهذا وهذا. هادو اسكو سو سون دي نومبر فراكسيونير؟ لا، هادو ماشي دي نومبر اون اكريتور فراكسيونير، سو سون دي نومبر اونتيي. ولكن حنا عندنا لوبيراسيون في هذا ان نومبر فراكسيونير اللي هما هادو. دونك كومون فير؟ دابا السؤال هنا شنو خصني ندير؟ دونك بطبيعه الحال هما كيوريو ليا هو كل عدد الا كان عندي ان نومبر اونتي كنحولو فراكسيونير. هذاك الواحد هنايا اللي سوبريمابل كنسوبريميوه. في الرياضيات كاين الواحد كل مره فين كنحيدوه، شي مرات كنحيدوه وفاش كنحتاجوه كنردوه. اذا بحال هاد الحاله هادي. اذا غنبداو دابا بسانكيام بوتيتا. دونك عندنا 1 بلس 1 دومي. اذا هذا عندنا سي ان نومبر اون اكريتور فراكسيونير، هذا لا. اذا هذا خصنا نحولوه باش يكون حتى هو عندنا كوم ان نومبر اون اكريتور فراكسيونير. دونك كنرجعوا له المقام ديالو واحد، لو دينوميناتور ديالو واحد. وهنا غادي نوليو نرجعوا للحاله ديال ليكزيرسيس 4. دونك هنايا شنو هو؟ اسكو نو زافون لو ميم دينوميناتور؟ لا. دونك شكون هو لو دينوميناتور كوما؟ هو جوج. اذا المقام الموحد عندي هو جوج. اذا غادي نوحد المقام بجوج ثم جو في لوبيراسيون. اذا هنايا باش مشيت من هنا لهنا جي ملتيبليي بار 2. اذا حتى هنايا غنملتيبليي بار 2 باش نوصل لنفس لو دينوميناتور. دونك هنايا جوج بالغ، هنا واحد في جوج جوج، هنا اللي واحد. اذا هنا صبح عندي لو ميم دينوميناتور. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نحتفظ بداك لو دينوميناتور اللي هو جوج اي جو في فيغ لا سوم ديال لي نيميراتور. دونك 3 sur 2. 3 sur 2 n'est pas c'est une forme irréductible، ما فيها ما يتختزل صافي. دونك هذيك هي لا ليميت. دونك غادي نمشيو لبي. دونك بي، دونك بوتي بي. دونك عندنا 3 sur 7 بلس 4. هذا سي ان نومبر اون اكريتور فراكسيونير، هذا لا. ومن هنا غادي نستنتجوا واحد القاعده بانه كل عدد اونتيي سي ان نومبر اون اكريتور فراكسيونير. ولكن اسكو كل عدد اون اكريتور فراكسيونير سي ان نومبر اونتي؟ لا، ماشي دائما صحيحه. وبالتالي
عندنا 3 sur 7 plus 4 sur 1. دونك رجعنا لو دينوميناتور. دونك غادي نديرو دابا عاوتاني لو دينوميناتور كومان. اذا 7 هو المقام الموحد. علاش؟ لان كنشوف بان 7 ايتا ملتيبل دو 1. دونك عندي هذا غادي نخليه تيل كيلي، وهنا جو في ملتيبلي هنا بار 7 وهنا بار 7 غتعطينا 28 sur 7. 3 plus 28 est égal à 31. Donc 31 sur 7 c'est le résultat final. هذا c'est un nombre premier وهذا nombre premier. هذا عدد أولي وعدد أولي لا يقبلون القسمة إلا على أنفسهم وعلى واحد، وبالتالي ما عندنا ما نختزلو. دونك غادي نمشيو ل C. دونك petit c عندنا 5 moins 3 sur 5. عندي هنايا المقام، نرجع لمقام واحد، غادي نوحد المقام ب5 حيت 5 سي ان ملتيبل دو 1. هذا كانت عنده 5 اذا غنخليه تيل كيلي، وهنا جو في ملتيبلي ضربت هنا في 5 باش وصلت هنا، اذا حتى هنا نضرب في 5 تعطيني 25. اذا وغادي ناخذ المقام الموحد اللي وحدت وندير لا ديفيرونس اونتر لي نيميراتور. دونك 25 موان 3 est égal à 22. اذا ما كايناش سامبليفيكاسيون. حتى في السؤال ما قالوش سامبليفي سي بوسيبل. علاش؟ لانه عارفين بان راه ما كايناش سامبليفيكاسيون. حتى دي 100% ما غتكونش فيها سامبليفيكاسيون الا كانت شي حاجه استثنائيه. دونك عندنا 9 sur 4 موان 2. دونك غنرجع له 1 حيت انا كندير لا ديفيرونس ديال لي نومبر والنيكريتور فراكسيونير. عندي 4 هو لو دينوميناتور كومان، اذا هنا عندي 9. هنا غادي نضرب في 4 وهنا في 4 تعطيني 8 sur 4. 9 moins 8 est égal à 1 quatrième. Donc voilà, et c'est une forme irréductible. غادي نمشيو ليكزيرسيس 6. كالكولي. هنا شنو الجديد؟ لاحظتوا كل تمرين عنده شي حاجه جديده مختلفه على التمارين اللي قبل. الجديد هو اننا هاد المره غنديروا الكالكول ديال 3 لي نومبر اون اكريتور فراكسيونير. هذا هو الفرق بين ليكزيرسيس 6 اي لي زوتر اكزيرسيس. ولكن هنايا عندنا بالنسبه ل A و B لي دينوميناتور بحال هنايا بحال، ولكن هنايا لتحت فقط هادو اللي جوج بحال، ولكن هذا مختلف عليهم. هادو خلاص مختلفين ب3. دونك هنا كومون فير؟ هنا خصنا نفكروا شنو نديرو بالنسبه لتحت. بالنسبه لهنا سي تري سامبل. بالنسبه ل A غادي نحسبوها غير هنا. دونك عندنا بالنسبه ل A عندنا 2 تيير بلس 4 تيير بلس 7 تيير. اذا بما ان عندنا لو ميم دينوميناتور غادي ناخذ داك لو دينوميناتور ونجمعوا البسط ونجمعوا لي نيميراتور. دونك 2 بلس 4 بلس 7. عندنا 7 بلس 4 est égal à 11. 11 بلس 2 est égal à 13. دونك 13 sur 3 ما كتسامبليفياش. لا ميم شوز هنايا بالنسبه لبي عندنا 3 sur 7 بلس 4 sur 7 بلس 5 sur 7. عندنا لو ميم دينوميناتور، غناخد لو دينوميناتور اللي عندي وغادي نجمع لي نيميراتور. 3 بلس 4 بلس 5. اذا 3 بلس 4 est égal à 7. 7 plus 5 est égal à 12. 12 sur 7 n'est pas simple. Donc il est simplifié عاوتاني حتى هادي. هنا غادي نمشيو لورقه مستقله وغادي نخرجوا فيها، غادي نحلوا سي و دي. دونك بالنسبه للسي، بالنسبه للبوتي سي، دونك ليكزيرسيس 6 سي عندنا 17 sur 12 moins 1 tiers moins 3 sur 4. اذا قبيله فاش كانوا عندنا جوج لي نومبر كنا كنقلبوا على لو دينوميناتور كومان بين جوج. دابا غنقلبوا على لو دينوميناتور كومان بين 3 ديال لي نومبر، المضاعف المشترك الاصغر اللي كيوحد هادو بثلاثه. دونك شكون غيكون في نظركم؟ بيان سور سي 12. علاش؟ لان كنشوف بان 12 سي ان ملتيبل دو 3 اي اون ميم طون سي ان ملتيبل دو 4، مضاعف ل 3 ومضاعف ل 4 في نفس الوقت. اذا هنايا شنو هو لو دينوميناتور كومان؟ هو 12. ونحتفظ بالاشارات كما هما. هنا ما درت والو، نخلي لو نيميراتور كما هو. هنا شنو درت باش مشيت من هنا لهنا؟ جي ملتيبليي بار 4. اذا حتى هذا غادي نملتيبلييه بار 4 غتعطيني 4 فوا 1 ايتيكال 4.
هنايا عاوتاني غادي نضرب في 3 باش نوصل ل 12، إذن حتى هنا غادي نضرب في 3 باش نوصل ل 9. إذا دابا أصبح عندي 3 ديال لي دينوميناتور كومان. إذا شنو خصني ندير؟ غادي نحطهم تحت مقام واحد اللي هو 12. عندي 17 موان 4 موان 9. وشنو خصني نطبق دابا هنايا الفوق؟ خصني نطبق داكشي اللي شفنا في لونشينمون دوبيراسيون. يعني خصني نطبق داك الطريقه ديال انه عندي هنايا لي ديفيرونس، ما عنديش لي بارونتيز، ما عنديش الجمع، ما عنديش الضرب والقسمه. دونك الاولويه دابا لاش؟ دونك غادي ندير لا ميثود دو غوش ادروات، يعني غادي نطبق لا ميثود دو غوش ادروات. نحسب هادو الاولى. دونك غادي ندير 17 موان 4 ايتيغال 13، ونأجل العمليه الاخرى من بعد. ثم من بعد عاد غادي نحسب هادي، وغادي تعطيني 13 موان 9 ايتيغال 4. وهنايا طحت في واحد دونك في لا سامبليفيكاسيون. هنا بانت ليا كاينه اون سامبليفيكاسيون. باش غادي نسامبليفيي، جو في ديفيزي هنا بار 4 et je vais diviser هنا بار 4. 4 divisé par 4 est égal à 1. 12 divisé par 4 est égal à 3. Donc هذا هو le résultat final ديال هاد l'opération. Donc غادي ناخدو دابا petit d وغادي نطبقو la même chose. Donc عندنا petit d 2 sur 5 moins 3 sur 10 plus 7 sur 10. إذا شكون هو؟ عندي جوج ديال لي دينوميناتور بحال بحال، بقى ليا واحد. هذا كنشوفو مضاعف هادو، هادو غادي نخليهم كما هما، وغادي ناخد 10 كوم ان دينوميناتور كومان. يعني هنا خصني 10 وهنا خصني 10 وهنا خصني 10. الاشارات غنخليهم تيلكيلي. هذا ما درت ليه والو، اذا غيبقى تيلكيلي. هاد السبعه غتبقى هي حيت ما غيرت والو في 10. اذا هذا ضربت هنا بار 2، اذا حتى هنا نضرب بار 2 تعطيني 4. وغادي نمشي نديرهم تحت مقام واحد. اذا المقام اللي غنحط تحتهم هو 10، لان اصبح مقاما موحدا. اذا عندنا 4 موان 3 بلس 7. عندي اونشينمون دوبيراسيون. شنو غادي نطبق؟ لا ميثود دو دروات دو غوش ادروات. غنسبق من هادي، ما عنديش فيها الضرب، ما عنديش فيها لي بارونتيز باش نعطيهم لا بريوريتي. اذا شنو غادي نحسب؟ de gauche à droite. 4 moins 3 est égal à 1, plus 7 est égal à 8 sur 10. هنا il y a une simplification. علاش بانت ليا لا سامبليفيكاسيون؟ كنشوف بان هذا قابل للقسمة على جوج وهذا كذلك. دونك جو في ديفيزي بار 2 هنا، وهنا جو في ديفيزي بار 2. دونك كتعطينا 4 sur 5. هذا ني با ديفيزيبل حتى على حاجة، ما كتشاركهم حتى حاجة نقسمو عليها. اي فوالا، وهذه هي لا فان د هاد ليكزيرسيس. غادي نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 7. Calculer. Donc la même chose. هاد l'exercice 7 بحالو بحال هاد السي و دي. شتي هاد السي و دي سي لا ميم شوز. دونك غادي نخرجوهم هنايا. دونك عندنا A est égal اولا A petit a. دونك عندنا 5 sur 4 plus 1 sur 12 plus 3 sur 4. كاين اللي غادي يبغي يحسب دابا هادو بعضياتهم مزيان، ولكن انا بالنسبه ليا كنبغي ندير ضربه واحده، نوحد المقام واحد ونديرو خدمه واحده، كتجيني كنتحكم في التمرين افضل. كاين اللي غادي يحسب مثلا هادي مع هادي تعطيه شي نتيجه وعادي يحسبها مع الدوز مزيان، سي بوسيبل. ولكن بالنسبه لي انا هكا افضل. شكون هو المقام؟ لو دينوميناتور كومان. واخا هادو جاو بحال بحال، المقام اللي غادي نمشيو ليه هو 12. فورسيمون خصنا نمشيو ل 12. علاش؟ لان ما عندناش، لو كانت عندنا شي اختزال هنا نختزلو. دونك فورسيمون خصنا لو ميم دينوميناتور كومان هو 12. اذا هنايا شنو درت باش مشيت من 4 ل 12؟ ضربت في 3. اذا حتى هنا نضرب في 3 تعطيني 15. هذا من هنا ما درت حتى شي حاجه، غيبقى هو. هنا ضربت في 3 حتى هنا نضرب في 3 تعطيني 9. ثم غادي نحطهم تحت لو ميم دينوميناتور اللي وحدت، غتعطيني 15 بلس 1 بلس 9. وهادي واش غنطبق فيها لونشينمون دوبيراسيون؟ ماشي ضروري، غادي ندير ديريكتومون 25 سور 12.
لان كنشوف بان 1 زائد 9 كتعطي 10، 10 زائد 5 5 زائد 15 25، 25 على 12 ما كتختزلش حيت ما كتشاركهم حتى شي حاجه. دونك غادي نمشيو لا دوزيام. دونك بي عندنا 1 بلس 1 دومي موان 1 كاتريام. هنا 1 ديجا شفناه في ليكزيرسيس بريسيدون بان هاد لو 1 راه من تحتو كاين 1 باش يولي كوم ان نومبر اون اكريتير فراكسيونيل. شكون هو دابا لو دينوميناتور كومان؟ هو 4. علاش؟ لانه ملتيبل دو 2 اي ملتيبل دو 1. دونك هنا غتعطينا 4 بلس هنا 4 موان هنا 4. اذا هنا ضربنا في 4 باش وصلنا ل 4، حتى هنا نضربو في 4 باش نوصلو عاوتاني ل 4. هنا ضربنا في 2 باش وصلنا ل 4، حتى هنا نضربو في 2 غتعطينا 2. هنا ما ضربنا في والو غنخليوها 1. علاش؟ لان ما درنا حتى شي حاجه. دونك غادي نحطو هاد الاعداد تحت لو ميم دينوميناتور. عندنا 4 بلس 2 موان 1. 4 بلس 2 ايكال ا كومبيان؟ 6. 6 موان 1 سور 4. اذا كتعطينا 5 سور 4. 5 سور 4 سي اون فورم irréductible. دونك فوالا بالنسبه لهاد لاباج، ماشي لاباج، هادشي بالنسبه ليكزيرسيس دو 1 ا 7. غادي نمشيو للتتمه. هادي التتمه ديال ليكزيرسيس 7. دونك غادي نخدمو هاد لابارتي عاوتاني هنا ديال ليكزيرسيس 7 ومن بعد نكملو. اذا هاد لابارتي هادي ديال ليكزيرسيس التتمه ديال ليكزيرسيس 7 جوسك ليكزيرسيس 13 غادي نشوفوها في لا دوزيام بارتي ديال هاد لا فيديو.